العلم بمثابة رواية غامضة تروى لنا، بين سطورها حكايات وأحجيات كثيرة، ولكن في مجال العلوم من أجل القيام بذلك يجب علينا دراسة الماضي لجعل هذا الأمر ممكنا في عالمنا اليوم. لذلك دعونا ننظر ونقرأ تاريخ هذه الرواية. تابعوا معي الفيديو بعد الانترو. في عام 1776 العالم البريطاني هنري كافنديش حامل طبق متجه فيه إلى الجمعية الملكية في لندن علشان يقدم عرض توضيحي قدام الجمعية، وكانت التجربة عبارة عن طبق فيه بلورات من معدن الزنك مع حمض الهيدروكلوريك الذي ينتج عن تفاعلهما غاز ما له لا لون ولا رائحة وقابل للاشتعال، وسماه بالهواء المشتعل، والناتج بخار ماء. وفي عام 1788 بعد اكتشاف هنري للهواء المشتعل جاء العالم الفرنسي أنطوان لافوزيه وسمى الهواء المشتعل بالهيدروجين. هيدروجين كلمة يونانية مشتقة من كلمة هيدرو اللي هي ماء، وجين معناتها وليد من الماء، ويعتبر الهيدروجين من أخف العناصر الكيميائية وأكثرها وفرة في هذا الكون، حيث أنه يمثل نسبة 75% من حجم الكون، ويمكن إنتاج الهيدروجين بطرق مختلفة وتقسم كل طريقة بلون مختلف. تعالوا معي نتعرف على الطرق والألوان. اللون البني يستخدمون فيه الفحم لإنتاج الهيدروجين عن طريق آلية تسمى بالغازيفيكيشن. أما الرمادي يستخدمون فيه النفط لإنتاج الهيدروجين، ويمثل بنسبة 95% من الإنتاج العالمي عن طريق آلية تسمى الستيم ميثان ريفورميشن، لكن ينتج عنه كمية ضخمة من ثاني أكسيد الكربون تقدر ب 843 مليون طن في السنة. أما الأزرق يستخدمون فيه النفط أو الفحم لإنتاجه، لكن يتم شفط ثاني أكسيد الكربون وتخزينه للصناعات الأخرى، مما يقلل من نسبة التلوث إلى 80%، وهذا ما تنتجه أرامكو السعودية اليوم. أما الأخضر فينتج بطريقة مختلفة، يستخدمون فيه الماء لإنتاج الهيدروجين عن طريق آلية تسمى بالإلكترولايسيس، وهذا ما سوف تنتجه نيوم في 2025. والطاقة المستخدمة لإنتاج الهيدروجين هي الطاقة المتجددة، الطاقة النظيفة، طاقة الرياح وطاقة الشمس، والناتج من هذه العملية بخار ماء، يعني صفر ثاني أكسيد الكربون. في مدينة نيوم راح يكون فيها أكبر مشروع لإنتاج الهيدروجين الأخضر في العالم. تكلفة إنتاج المشروع 5 مليار دولار، وراح يكون المشروع الأول من نوعه على مستوى العالم. تملك نيوم مقومات من رياح قوية وشمس عالية وماء، مما يجعل إنتاج الهيدروجين الأخضر الأرخص والأجود على مستوى العالم. الهيدروجين يستخدم كوقود في الصواريخ الفضائية والطائرات والسيارات والأسلحة، والأهم من ذلك أنه ما يسبب تلوث للبيئة. أما عن استخدام الهيدروجين الأخضر في السيارات فهي كالتالي: تقسم السيارات الهيدروجينية إلى 3 أقسام رئيسية: خزان وقود الهيدروجين، خلايا وقود الهيدروجين، محرك وقود الهيدروجين. لازم تعرف أن الهيدروجين هو ناقل للطاقة وليس مصدر للطاقة، فلذلك تحتاج إلى محفز لفصل تلك الطاقة. يمر الهيدروجين من المخزن إلى المحفز ويتم فصل الطاقة، وتروح الطاقة إلى المحرك ويخرج بخار ماء. طبعا كثير راح يسأل ليش نستخدم سيارات هيدروجينية مع أن في عندنا سيارات كهربائية؟ صحيح عندنا سيارات كهربائية، لكن لعدة أسباب منطقية تخلينا نستبدل الكهربائي بالهيدروجيني. شحن السيارات الكهربائية يستغرق من 45 دقيقة إلى ساعة، أما السيارات الهيدروجينية فتعبيها فول هيدروجين في 5 دقائق. كفاءة الخلايا الهيدروجينية أفضل ب5 مرات من كفاءة البطاريات الكهربائية، فلذلك السيارات الكهربائية مقتصرة على السيارات الصغيرة، أما الشاحنات فلا تستطيع تحريكها. الخلايا الهيدروجينية تستطيع تطير حتى الطائرات،
فلهذه الأسباب كثير من شركات تصنيع السيارات اتجهوا الآن إلى فتح خطوط إنتاج لتصنيع السيارات الهيدروجينية، وعلى رأسهم تويوتا اليابانية. بكذا وصلنا لنهاية فيديونا لهذا اليوم، أشوفكم في فيديوهات جاية. السلام عليكم.